السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم. أهلين. وعليكم السلام، أهلا وسهلا عليك. فوت عمي، فوت على جواني. لا أنا ما جاي أتحمم، جاي خبرك إنه فريز رح يمرق لعندك اليوم على البيت، عاوزك ضروري. خير شو في؟ بس يجي لعندك بيقول لك. السلام عليكم. شو لك ابني؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. شو بيكون بده؟ شو عم تحكي معلمي؟ هدول ما بينمزح معهم بنوب. بكفي هاشم وهلال، والله إذا شافوني بياكلوني بلا ملح. ولك أجدر، أنت ما راح تفوت، أنا اللي راح فوت. أنت بس بدك تستناني برا، إذا أجى حدا مشان تنبهني. لا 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 معلمي معلش، اسمح لي أنا بدك تعذرني بهي الشغلة. بعدين يعني لا إلك أنت شي طريقة تانية؟ طريقة تانية؟ الله لا يعطيك، قوم ومن إليع ومن إليع. ضرب شو خروق يا عم، اللي يضربك ضرب. والله شغلت لي بالي، خير شو في؟ والله يا عمي أبو فيصل الأمر بخص موتة المعلم حكمة. موتة حكمة؟ ايه. وشو بها موتة حكمة؟ عمي أبو فيصل المعلم حكمة مات مقتول. مات مقتول؟ شلون يعني مات مقتول؟ ما نحن غسلنا لك ابني. مات خنق. شلون مات خنق؟ يعني لا هو مصفر ولا مزرع. انت مالك مشتلق على رقبته، لو اشتلقت منيح كنت عرفت انا شو عم بحكي. ومين خبرك؟ عفوا منك، انت ما كنت معنا جوا وقت اللي غسلناه. هلا مو مهم مين اللي خبرني، انا بيهمني انك تسال المستوره بنتك بعدين تجاوبني. شو بدي اسالها؟ انا هلا ما فيني اسالها شيء لانه هي بفتره العده. بدي اياك تسالها كم سؤال وبعدين بتجاوبني عليهم، وانا ما راح احكي ولا شيء بالموضوع لحتى نقطع الشك باليقين. شو عليه فريز افندي؟ مقتول؟ لا حول ولا قوة الا بالله.